انها تكنسل بعد الفيديو ده. طيار ينفصل عن شغله بعد ما خد فيديو مع فنان مشهور. صور مع مطرب اسرائيلي تعمل ضجة كبيرة على السوشيال ميديا وتولع الدنيا. وفيديو هو ماسك دولارات عمال بيرميها في حمام السباحة يقلب الانترنت ويقلب السوشيال ميديا. كل دول بطلهم شخص واحد، محمد رمضان. ازاي الولد اللي بدأ من الصفر وصل لكل الضجة دي؟ تعالوا نشوف ايه الحكاية من الاول للاخر، وفي الاخر انتوا اللي تحكموا. ما تنسوش انا مش جاي هنا اخد صف حد، انا بقول اللي بيحصل وفي الاخر الموضوع يرجع لكم انتوا ليكوا الحق في الحكم. محمد رمضان من مواليد 23 يوليو 1988 واصله من محافظه قنا في الصعيد. احلى ناس واجدع ناس، بس هو اتربى في الجيزه بعد ما عيلته نقلت القاهره. محمد كان اصغر اخواته، وزي اي طفل زي بقيه الاطفال كان بيحلم بحلم منتشر جدا في مصر، ان هو عايز يكون لاعب كوره مشهور. وفعلا انضم لفريق نادي الناشئين في نادي الزمالك، ودي حاجه كبيره جدا. الكلام ده هو في الاعدادي، انما لما محمد دخل الثانويه العامه في مدرسه السعيديه قرر يسيب كره القدم ويركز في الدراسه. بدايته في التمثيل كانت بدري جدا على مسرح المدرسه، وعلى مسرح المدرسه لمحت الموهبه دي الناقد الصحفي احمد عبد الحميد، وكتب عنه مقال في جريدة الجمهورية كمان. والناقد ده نفسه كلم محمد رمضان واقنعه ان هو يخش فنون مسرحية، بس طبعا ما كانش الموضوع ده هيرجع له هو لوحده، الموضوع ده كان لازم الام هي اللي توافق عليه. فالناقد الصحفي كلم ام محمد مش ام محمد، وقدر يقنعها بالفعل انه محمد رمضان يدخل المعهد العالي للفنون المسرحيه. وفعلا محمد رمضان خد الخطوه دي، واول فرصه جات له هي كانت ادوار صغيره في مسلسلات زي مسلسل سندريلا في 2006. ويمكن الصدفه الحلوه لمحمد رمضان ان هو اتلاقى مع احد العظماء اللي وزنهم تقيل قوي في عالم السينما، مش بس المصريه، العالميه، عمر الشريف. طبعا مش كل الناس بيجي لها الحظ الحلو ده ان هم يتلاقوا مع احد الليجندز والعباقره السينما المصريه. الليجند العبقري عمر الشريف قابل محمد رمضان لاول مره كان في دور صغير لابن البواب في مسلسل حنان وحنين لو تفتكروه في 2007. وعمر الشريف بنفسه قال ان محمد رمضان ممكن يكمل المسيره من بعده، ودي شهاده تقيله قوي من نجم كبير، واظن انا اتكلمت عنه في حلقات قبل كده. ولو ما شفتوش حلقه عمر الشريف شوفوا حلقه عمر الشريف هتلاقوها في القناه. بعد شويه محمد رمضان ابتدى ياخد ادوار اتقل وابتدى يكبر في السين، وجات له نقله كبيره قوي لما اخد دور كبير وشارك في فيلم احكي يا شهرزاد في 2009 بدور مميز قوي لفت الانظار. ومن هنا ابتدى صيت محمد رمضان يلمع ودخل في مرحله جديده تماما. بعد كده محمد رمضان بدا يعمل افلام كتير وبقت هي العلامه الفارقه في مشوار حياته، وخلته نجم الشباك المشهور بين الجماهير. اهم الافلام دي كانت الالماني وعبده موتة، والاتنين عملهم في 2012، وبعدهم عمل قلب الاسد في 2013، وكمان شد اجزاء في 2015. الافلام دي كسرت الدنيا في مصر وعملت ايرادات عاليه جدا ما كانش حد متوقعها قبل كده، وخلاص ثبت اسم محمد رمضان انه نجم شباك اكشن نمبر 1. نجاحه السريع يا سيدي الفاضل خلى ناس كتير تشوف فيه نسخه من احمد زكي، خصوصا ان محمد رمضان صرح قبل كده وقال انه مثله الاعلى احمد زكي. بس خلينا نقف هنا لحظه، افتكر الحته دي عشان هرجع لها تاني في الفيديو. بس هو طلع بتصريح زي ده ليه؟ هو طلع بتصريح زي ده عشان في بعض الناس كانوا بيقولوا ان هو بيقلد احمد زكي وعايز يبقى زيه بالظبط. لما الموضوع ده والكومنتس دي زادت عن حدها الموضوع ما عجبش محمد رمضان، فطلع محمد رمضان وعلق بنفسه في 2016 وقال في برنامج انه احمد زكي علامه، والايام هي اللي هتبين اذا كنت انا موهبه او بس مجرد تقليد. انا هقف هنا لحظه واقول ان مفيش اي مشكله ان انت تقلد الليجند وعبقري زي احمد زكي، ربنا يرحمه. يا ريت ان انا اقدر اقلد احمد زكي، دي حاجه انا افتخر بيها واعملها طول حياتي. بس ما علينا، طبعا انه محمد رمضان ليه شخصيه قويه وما يحبش انه يكون زي اي حد، يمكن دي حاجه ضايقته، انا ما اعرفش. انا هسيب لكم انتوا الامر، سيبوا لي في الكومنتس وقولوا لي ايه رايكم. بس الموضوع ما وقفش هنا، كمان ابن احمد زكي علق وقال انا شايف ان محمد رمضان من افضل الناس اللي بتقلد والدي احمد زكي، واظن من حقهم يحاولوا. مع الرغم انه يكون ممكن المقوله دي حاجه من الحاجات اللي تعجب محمد رمضان، ولكني ما اعتقدش ان هي عجبته، مش ده موضوعنا. رغم النجاح الساحق والكبير النقاد ما سابوش محمد رمضان في حاله بالمره.
من فنانين لنقاد لجماهير لكل اللي انت عايزه. وايه نوعية الهجوم؟ الهجوم كان على سبب اختياره للادوار اللي بينقيها دايما في افلامه، واتهموه الناس دي ان هو بيقوم باختيار ادوار في افلام مستواها هابط عشان بس ينجح ويعمل فلوس، وإن أفلام البلطجة اللي هو مركز عليها جدا شوهت فكر الشباب وخلت العنف عادي في عينين الشباب دي، لدرجة إنه الكاتب الكبير محمد فودة كتب عنه وقال إن هو بقى ظاهرة فنية، ولكنه بيكرر نفسه من غير ما يحس، وبيحبس نفسه في منطقة البلطجة والعنف، وده أسوأ ما فيها مع إن هو موهوب. حتى الممثل بيومي فؤاد انتقد المسلسل اللي محمد رمضان عمله اللي هو الأسطورة في 2016 بسبب شخصية البلطجي برضه، وقال انه محمد رمضان ممثل ممتاز بس لازم يبعد عن أدوار البلطجة اللي دايما راكن نفسه عندها، لأن هي ببساطة بتنشر الكراهية في المجتمع. ده رأي بيومي فؤاد، أنا ماليش دعوة، أنا جاي هنا أهدي النفوس. ما علينا. كل الانتقادات دي حطت محمد رمضان في مأزق وتحدي جديد، ان هو يثبت لنفسه ويثبت لكل الناس ان موهبته اكبر من ان هو يكون مجرد بلطجي على الشاشة. انا عارف اني طولت شوية، بس المرحلة اللي جاية من رحلة محمد رمضان هي من مرحلة اللي هي فعلا تم الانتقاد فيها عليه كتير قوي، هي فترة الغناء. محمد رمضان بيغني، انا عارف ان في ناس كتير بتحب محمد رمضان كغناء اغانيه، لان بكل بساطة اليوتيوب بتاعت محمد رمضان منفجرة والناس كلها بتحب اغانيه. اعتقد اني كذبت في الجملة دي، لانه مش كل الناس بتحب اغانيه، وده الواقع. لسبب او لاخر محمد رمضان شاف نفسه مغني، واطلق في 2018 اغنية نمبر 1 اللي سمى نفسه عليها من هنا ورايح. الأغنية كسرت الدنيا على اليوتيوب وعلى الإنترنت وعلى السوشيال ميديا، وحققت فعلا ملايين المشاهدات، وده بيتحول لفلوس كتير جدا، بس في نفس الوقت ولعت انتقادات شديدة جدا وعملت جدل مش طبيعي. لأول مرة فنان مصري يغني عن نفسه ويقول ان هو نمبر 1 ويفتخر بالموضوع جدا وبشكل واضح وصريح وإعلامي، سواء من طريقة لبسه والنظارات والساعات وكل الحاجات الفخمة والجواكت والبنطلونات الفخمة والفاشن اللي هو بيعمله. الإعلامي وائل الإبراشي هجمه بطريقة جامدة جدا في البرنامج بتاعه لما قال: والله هو بالتمام والكمال، أنا رقم 1، انتوا مش مصدقيني ولا ايه؟ ازاي فنان وممثل يطلع عشان يقول ان هو نمبر 1 وهو المسيطر رقم 1؟ وده ما حصلش قبل كده لا في مصر ولا في العالم كله. ده مش كلامي انا، ده كلام الإبراشي عشان محدش يحدفني بالطوب. الإبراشي قال بالنص ان رمضان عنده غرور فوق الطبيعي وزايد عن الحد، وان هو بينتقص من الكل عشان يثبت ان هو لوحده على القمة، وشبه حالته النفسية وقال ان هو اتغير بطريقة كبيرة جدا بسبب الشهرة والنفوس والتمثيل والفلوس وكل الكلام ده، وقال ان التواضع هو قمة النجاح. ولكن محمد رمضان تحول من حالة فنية إلى حالة نفسية. نقد حاد زي ده خلى الناس كلها تتكلم عن محمد رمضان. هل فعلا محمد رمضان بقى مغرور؟ هل محمد رمضان شايف نفسه نمبر 1؟ هل محمد رمضان هو شايف نفسه الوحيد اللي في مصر اللي على قمة التمثيل والغنى؟ تحت في الكومنتس اتفضل. ولا محمد رمضان فعلا بقى مغرور؟ بعد أغنية نمبر 1 بشهور الموضوع ما سكتش على كده، محمد رمضان ما جابهاش لبر وقرر انه ينزل أغنية تانية باسم الملك. أنا الملك، إن عجبكم مش عجبكم قولوا بليلة. برضو نفس الستايل، استعراض سيارات، ملابس فخمة، اكسسوارات فخمة، نمور في الفيديو كليب. الله، أنا عارف أجيب كلب في الفيديو كليب أو قطة في الفيديو كليب أو حتى في الفيديوز عندي، لما أنت هتجيب لي النمور؟ إيه يا رمضان في إيه؟ وكلام في الفيديو كليب على إن هو الملك، وده عمل سيل ملوش نهاية من الانتقادات زي اللي حصل في الفيديو كليب اللي قبليه. ناس كتير شافت انه بيراهن على الجدل ده عشان يفضل على القمة زي ما بيقول ويفضل ناجح ومسيطر، بس مش الكل كان ضده في الحتة دي. ركز معايا عشان هرجع للموضوع ده بعدين في الفيديو، هيبقى مهم قوي نتكلم عليه. في فنانين كتير كانوا بيدافعوا عنه زي طارق عبد العزيز،
وقال انه محمد رمضان بيسوق لنفسه بطريقه صحيحه ومن حقه يشوف نفسه نمبر 1. يعني في اراء بتقول انه من حق محمد رمضان يسوق لنفسه نجاحه، وفي راي تاني بيقول ان ده غرور واستفزاز للناس. والاغاني دي بالرغم من الجدل اللي حواليها كتير جدا انتشرت بشكل مرعب وخلته برضه حديث الناس على طول. بعيدا عن اللي حصل فعلا والكلام اللي اتناقض فيه محمد رمضان، انا كناقد اغاني انا بعتذر عن الكلام اللي هقوله، بس محمد رمضان مش مغني، ده رأيي الخاص فقط. ممكن يكون محمد رمضان فني، ممكن يكون محمد رمضان ناجح كشخصية، زي ما احنا عارفين في 2025 الموضوع مش محتاج ان انت تكون صوتك حلو زي ام كلثوم او الناس اللي فعلا صوتها قوي. المتطلبات المطلوبة منك في 2025 انك تكون مغني ناجح ليست الصوت الجميل. الموضوع ده مات واتدفن. المهم مش مهم رأيي الخاص، خلينا في الواقع والحقيقة. طبعا محمد رمضان في موضوع الموسيقى ما وقفش عند الأغاني دي بس، لا ده كمل بعد كده في 2019 وعمل أغنية مافيا، وطبعا بيعمل فيها شعار أنا مافيا اللي كلماتها على نفس نهج الأغاني اللي قبل كده، التفاخر والتباهي والتعالي أو أيا كانت عايز تقول عليها إيه، إن هو وأنا وأنا وأنا. وطبعا كالعادة اللبس والفاشن وكل الكلام اللي احنا متعودين عليه من محمد رمضان، لأنه هو فعلا لقى صدد كبير جدا. وانت صانع محتوى لو شفت ان ده ناجح ليه ما تكرروش؟ وبرضه جاب كتير وملايين من المشاهدات بالرغم من الانتقادات الكتيرة اللي كانت على الأغاني دي. كل أغنية كان بيطلقها على اليوتيوب كانت بتعمل ترند وبتعمل انفجار قوي جدا على السوشيال ميديا، سواء بالإيجابي أو السلبي. افتكروا دايما السوشيال ميديا مفيش حاجة اسمها إيجابي وسلبي، مادام بقى فايرل مش مهم، سواء حقيقة أو كذب مش مهم. وده للأسف الواقع في 2025. ده حتى ان في فترة انه نقابة الفنانين نفسهم دخلوا على الخط وحاولوا ان هم يحددوا حفلاته ويقللوا منها على قد ما يقدروا عشان الجراءة اللي بيعملها على المسرح زيادة عن اللزوم، ودي حاجة مش عايزينها نقابة الموسيقيين خالص. ولكن اللي كان واضح ان محمد رمضان مصمم ان هو يمشي في السكة اللي هو شايف ان هو ناجح فيها 100%، ان هو يبقى نجم غنائي استعراضي زي ما هو نجم في التمثيل ناجح جدا، زي ما انا نجم انا نجم في ايه؟ ما علينا. المهم السؤال اللي محيرني اللي عايز اعرفه، يمكن انتوا تساعدوني في الاجابة عليه، شخصية محمد رمضان هل هي ثقة ولا غرور؟ شخصية محمد رمضان شخصية مثيرة للجدل يمكن أكتر من أعماله نفسها، ودايما بيظهر في شكل واثق من نفسه جدا في كل كلامه وفي كل تصرفاته. شعاره المشهور اللي بيختم بيه على أي حاجة ثقة في الله نجاح. الراجل عنده ثقة بنفسه وثقة بربنا إنه دايما هينجح، وطبعا أطلق على نفسه لقب نمبر 1 وبقى مشهور بيه جدا لدرجة ان هو بقى ترند وبراند ليه هو لوحده. النجاح السريع والألقاب اللي زي دي خلت البعض يشوفوه ان هو شخص مغرور ومتعالي، خصوصا مع استمرار استعراضه لحياته الفخمة الزيادة عن اللزوم اللي ملهاش علاقة بالواقعية في مصر. عربيات رياضية فخمة، لبس وماركات عالمية، ساعات ألماظ. محمد رمضان بيحب يشارك الحاجات دي مع جمهوره على السوشيال ميديا طبعا طول الوقت. في ناس بتقول ان الموضوع ده استفزاز مباشر لمشاعر الناس البسيطة، وفي ناس بتشوف ان الموضوع ده بيعبر ان محمد رمضان ان هو يكون قدوة لأي شاب بسيط يقدر يوصل لإيه، وان طموحك ممكن يوصلك من الصفر لحد العالمية او لحد اللي هو وصل له محمد رمضان. ودايما محمد رمضان بيقول دايما على السوشيال ميديا احلموا، كل حاجة تقدر تتحول لحقيقة لو انتوا عايزينها. محمد رمضان هو مثال كبير ان الواحد يقدر يوصل لأحلامه من الصفر بمجهوده لوحده. عشان كده تلاقي ساعات محمد رمضان بيعمل تصرفات عفوية بسيطة مع الجمهور بتاعه. زي مرة كان محمد رمضان ماشي بعربيته وشاف شاب ماسك التيك توك بتاعه بيعمل أغنية لمحمد رمضان، الموضوع جه صدفة يعني، فوقف بعربيته ونزل وغنى الأغنية مع الشاب عشان ينزلها للناس. الحاجات الصغيرة دي خلت جمهور كبير جدا من الناس وخصوصا الشباب الصغير يحبوه جدا ويحسوا انه قريب منهم وان هو مش شايف نفسه عليهم او مش بيتنك عليهم. ومش بس كده، في جانب الخير من محمد رمضان. 2017 محمد رمضان اتبرع ب3 مليون جنيه مصري لمرضى السرطان، ربنا يشفينا جميعا ويشفي اهالينا واولادنا، واتبرع لمستشفى 500 ومعهد الاورام. وحتى الخطوة الخيرية دي ما عدتش من النقد. ليه؟ لأنه نشر صور الشيكات اللي هو عملها دي على صفحته على السوشيال ميديا،
في ناس قالت ان والله شكرا على تبرعاته دي خطوة انسانية جميلة جدا، وفي ناس تانية شافت ان هو بيعمل شو اوف او استعراض على السوشيال ميديا للخير اللي هو عمله. والمثل بيقول لك لما تيجي تعمل خير اعمله وارميه البحر، مش اعمله وحطه على السوشيال ميديا وشاوروا عليه باصابع الاتهام وقالوا ان هو بس بيجهر بالصدقة عشان يفضل في الصورة. ومحمد رمضان رد في الموضوع ده وقال ان هو بيحاول يشجع زمايله والناس اللي حواليه ان هم يتبرعوا زي ما هو بيتبرع. في 2020 لما حصلت أزمة الكورونا عمل حملة تبرع كبيرة وجمع كل الناس اللي تقدر تتبرع وعمل دعم لكل المتضررين من الكورونا. برضه الجدال ما سابوش في حاله وفضل الجدال حواليه، يعني هو لا كده عاجب ولا كده عاجب. هل هو طيب وبيحب يعمل الخير ولا بيعمل أي حاجة عشان يجذب الانتباه حتى لو في الخير؟ محمد رمضان فيه تناقضات غريبة كتير جدا. تلاقيه بيتصور مع معجبينه بتلقائية في الشارع، بس في نفس الوقت تلاقيه بيتصور جنب عربيته الفراري اللي عليها النمر نمبر 1 بتاعه، ينزل يقعد على الأرض مع العمال ياكل فول وطعمية، ومن الناحية التانية ينزل صور طيارته الخاصة. يمكن التوليفة دي هي اللي مخلياه شخص خاص وشخص تناقضي ومخلياه شخص ناجح، شخصية مش مفهومة للبعض. هل هو شخص واثق من نفسه وبيعيش حياة النجومية بشكل طبيعي، ولا واحد شايف نفسه فوق ومش حاسس بحد؟ فاكر لما بدأت الفيديو اتكلمت عن موضوع الطيارة اللي اترفض وتصويره مع الناس الإسرائيليين؟ على قد ما نجاحاته كبيرة جدا محمد رمضان، على قد كمان ان مواقفه الجدلية كتير جدا. خلينا نشوف كده وندردش على كم موقف حصل بسبب موضوع الجدال على شخصية محمد رمضان. قضية الطيار ابو اليسر دي يمكن اشهر ازمة اتكلم فيها الناس، والقضية بدأت في 2019، والموضوع بدأ لما محمد رمضان نشر لنفسه فيديو على السوشيال ميديا وهو قاعد في كرسي مساعد الطيار على الانستجرام في طيارته الخاصة اللي رايحة الرياض، وبيهزر يعني كأنه هو اللي سايق الطيارة. الفيديو اتنشر بشكل فيروسي، بقى فيروس انطلق في كل الانترنت، بس للأسف كانت عواقبه صعبة جدا. السلطات المصرية طبعا سحبت رخصة الطيران من الطيار أشرف أبو اليسر مدى الحياة وفصله تماما، عشان سمح لمحمد رمضان يقعد في مكان غير مسموح ليه بالمرة إن هو يكون موجود فيه. الكابتن أبو اليسر اتأذى في أكل عيشه وفي رزقه وفي سمعته، وفضل يحاول يوصل لمحمد رمضان لشهور وشهور عشان يحاول يحل الموضوع ودي او حتى يعوضه عن اللي حصل، ولكن للاسف ما عرفش. وفي الاخر اضطر الكابتن ان هو يرفع قضيه على محمد رمضان ويطالبه بالتعويض. الاول محمد رمضان صرح ان هو مش هيتخلى عن الطيار ابدا وان هو هيعوضه، بس اللي حصل بعد كده كان العكس تماما. المحكمه حكمت للطيار ب6 مليون جنيه تعويض في سنة 2021، واتحجز فلوس محمد رمضان في مصر عشان يتأكدوا من دفع التعويض. لمين بقى؟ لأسرة الطيار، لأن الطيار للأسف كان توفى. أسباب الوفاة إيه؟ ما أقدرش أذكرها، يمكن أنتوا عندكم علم، قولوا لي في الكومنتس. محمد رمضان بعد كده استأنف حكم المحكمة، بس المحكمة رفضت الاستئناف ده في 2022 واتقفل الموضوع نهائي بالتعويض الكامل فورا. وسط كل ده محمد رمضان عمل حاجة ولعت الدنيا أكتر ما هي ولعة. محمد رمضان قرر ينزل فيديو جديد على اليوتيوب قدام حمام السباحة بتاعه وهو بيرمي ملايين الفلوس في حمام السباحة. الحركة دي اتفهمت بطريقة تانية خالص، أو يمكن اتفهمت بالظبط زي ما هو قاصد، إن هو الفلوس ما بتفرقش معاه في أي حاجة. بس الفكرة دي مستفزة جدا للناس. وخد بالك انت بتتكلم على الدايجرام بتاع الناس اللي عايشين في مصر، اللي ناس كتير منهم غلابة وعايشين على قد حالهم. لما انت كنجم مثال اعلى ليهم ان هو يعمل كده، دي حاجة مستفزة قوي، وخاصة انت لسه بتدفع 6 مليون جنيه لواحد طيار انت تسببت لمشكلة في اكل عيشه. الناس كلها هجمته بشكل بشع على السوشيال ميديا وما سابوهوش في حاله، وكانت الانتقادات من كل حته. حتى الاعلاميين زي عمرو اديب دخلوا معاه في حرب اعلاميه شنيعه بسبب الفيديو ده. وفي الاخر اضطر محمد رمضان ان هو يطلع على التلفزيون ويقول ان المشهد اللي حصل في الفيديو ده مش حقيقي، ولكنه كان اعلان كان بيصوره وما كانش قاصد يستفز حد. بس بعد ايه؟ الضرر كان كله اوريدي حصل، وانطباع الغرور زاد عند ناس كتير جدا. تعال اخدك من ايدك ونروح عند المشهد اللي حصل في دبي. من الطبيعي ان محمد رمضان من الناس المشاهير اللي الناس تتصور معاها في كل مكان. ممكن يكون محمد رمضان كان يعرف او ما كانش يعرف، بس في نوفمبر 2020 انتشرت صورة لمحمد رمضان متاخدة مع مطرب اسرائيلي، وهو مطرب اسرائيلي مشهور جدا. اتضح بعد كده ان هو عمير ادمام مشهور وخلاص. في حد يبقى مشهور مغني اسمه عمير ادم؟
يرحمكم الله يا سيدي. الدنيا انفجرت وولعت في مصر على السوشيال ميديا وعلى الانترنت والتواصل الاجتماعي. ناس كتير شافت ان ده تطبيع وخيانة للقضية الفلسطينية، وهاجموا رمضان بشكل عنيف. اول رد لمحمد رمضان لازم طبعا كان هو: انا ما كنتش اعرف والله ده مين، انا بتصور كل يوم مع الاف المعجبين وما بسألش كل واحد ده مين وده مين. وحاول يبرر ان هو ما كانش قصده اي اساءة وانه انسان مش سياسي. وحط خط على السياسي دي، ايوه حط خط كده، ايوه كمان واحد، شكرا، ان هو مش سياسي. ها، ولو جت على الصورة دي ممكن نتفهم الموضوع. مفيش بعدها بفترة صغيرة ظهرت صور تانية وفيديوهات مع اشخاص اسرائيليين زي لاعب كرة اسرائيلي وظابط اعمال. ظابط اعمال يعني ظابط اعمال، مدير اعمال، ما علينا، ده زي ظابط ايقاع كده، وبيغنوا وبيرقصوا على انغام اغنية عربية مشهورة جدا. وهنا الموضوع كبر بزيادة عن اللزوم وخرج بره طبيعي خالص. الموضوع لهلط وبقى بجناب. خليني اقول لك يا سيدي العزيز ان نقابة المهن التمثيلية في مصر برئاسة أشرف زكي قرروا ان هم يحققوا مع محمد رمضان ويوقفوه عن العمل لحد ما التحقيق يخلص. وللأسف محمد رمضان بقى ترند سلبي في الوقت ده. الرأي العام في الوقت ده اتقسم نصين. في نص او في ناس بقوا شايفين ان محمد رمضان خاين للقضيه وبيتصرف بلا مبالاه، وفي ناس تانية بتقول طب ما في ممثلين تانيين ومشاهير تانيين في مصر بيتصوروا مع ناس كتير ما يعرفوش مين دول، ليه الهجوم المبالغ فيه؟ بس اغلب الناس واغلب الراي العام كان غضبان على محمد رمضان، ودي كانت من اقوى العواصف اللي عدت على محمد، لانه لاول مره جزء من جمهوره فعلا يزعل منه بسبب موضوع التطبيع. عدى الموضوع على خير، نسيبها بعد ما القضية هديت. محمد رمضان رجع لشغله بعد ما الموضوع هدي. فضل الموضوع في دماغ محمد رمضان انه خطوة واحدة بس غلط ممكن ياخدها الناس كلها ممكن تقلب عليه. خلينا نخش على الموضوع المهم. بما ان احنا في رمضان، اتمنى تكون الحلقة دي لسه بتتذاع في رمضان، بس anyway لو حتى شفتها بعد رمضان، خلينا نتكلم عن الترند الكبير اللي حاصل مع محمد رمضان وهو مدفع رمضان. نيجي لاخر فصل في حكايه محمد رمضان. رمضان 2025 محمد رمضان فاجئ الجميع ببرنامج جديد اسمه مدفع رمضان، والبرنامج ده مختلف تماما عن اي حاجه شفتها قبل كده من محمد رمضان. بس ما كانش حاجه جديده، مش اول مره تتعمل حاجه زي كده في مصر او بره مصر، ولكن هي انا شايف ان هي فكره شاطره جدا من الفريق الاعلامي اللي بيشتغل تحت ايد محمد رمضان. البرنامج ده طالع فيه محمد رمضان لا ممثل ولا مغني، هو طالع يقدم برنامج مسابقات فيه فلوس وهدايا للناس اللي في الشارع العادية جدا، بيمشي في الشارع بيوزع فلوس، وهي فكرة جريئة جدا وتناسب شخصية محمد رمضان. الجوائز دي بقيمة 36 مليون جنيه بس في شهر رمضان بتتوزع على الناس بطريقة عشوائية وراندوم في الشارع. التصوير تم بطريقة طبيعية جدا في مناطق شعبية في مصر زي امبابة وشبرا ومحطة مصر وسط جمهور حقيقي. محمد رمضان بينزل فعليا ما بين الناس ويفاجئهم بهدايا وفلوس تحقق أحلامهم أو تساعدهم في حياتهم. يعني برنامج طابع إنساني واجتماعي في نفس الوقت، مش مجرد فقرة استوديو. قبل ما يتعرض برنامج مدفع رمضان اتعمل عليه ترند كبير جدا على السوشيال ميديا من الفيديوهات والتريلرز والإعلانات عنه. وواحد من الفيديوهات اللي بتعلن عن البرنامج ومحمد رمضان بيوزع رزم فلوس على الناس في الشارع وسط تجمع ناس كتير حواليه. الناس شافت المنظر ده على السوشيال ميديا واتقسموا برضه. في ناس بتقول الله عليك يا محمد رمضان، بتساعد الغلابة وبتبسط الناس، إنسان والله وفنان. خلاص هعيط خلاص. لدرجة إن في كان تعليقات كتير من بلدان عربية شقيقة زي العراق والسعودية، ناس بتقول إنه والله الخير عليك يا محمد يا رمضان وكويس عليك وعلى شعبك. ومن الناحية التانية الرأي العام انتقد الفكرة نفسها، شايفين انه عبارة عن استعراض توزيع فلوس، وشوية في شكل إهانة انك بتدي الفلوس دي للناس بالطريقة دي وبالتصوير ده، وإهانة كرامة الناس واستغلال احتياج الناس الغلبانة للفلوس دي ان هو يعمل عليها برنامج. وكالعادة محمد رمضان في النص بين الاتنين، لا عارف يرضي دول ولا عارف يرضي دول. محمد رمضان طلع ورد على بعض التعليقات في البرنامج بتاع مدفع رمضان، خاصة مثلا أحد الأمثلة أنه رد على الشيخ ينتقد من الناحية الدينية وبيقول يا ترى الفلوس دي اللي هو بيوزعها حلال ولا حرام ومصدرها منين. محمد رمضان طلع ورد على الشيخ قال له طبعا حضرتك ما تحكمش على الناس ولا على فلوس حد، مدفع رمضان بيستر مش بيفضح. انا مش فاهم، حد يفهمني عشان انا مش فاهم الجمله دي معناها ايه. كمان حصل موقف تاني انه محمد رمضان كان بيصور واحد من الناس اللي في الشارع مع واحده ست، بعد كده لما فاجئهم اتضح انه
الست دي مش مرات الشاب ده. وبالاسلوب ده او بالطريقه دي طبعا الناس انتقدته جدا، لان هو كده البرنامج بيفضح مش بيستر. طبعا اضطر محمد ان هو يشرح اللي حصل، ان هو كان قصده خير ما كانش قصده شر. بس ردود الافعال على البرنامج كانت قويه جدا سواء بالسالب او بالموجب. الترند رقم 1 في رمضان بمشاهدات هو على برنامج مدفع رمضان على قناه DMC، والشارع كله في مصر كان بيتكلم عن التصوير عندهم في الشارع والدنيا تتقلب في المكان، لدرجة انه في بعض الاحيان كان بيحصل خناقات كبيرة في الشارع بسبب ان البرنامج ده بيتصور في المكان ده. وكانت بتضطر وزارة الداخلية ان هي تتدخل وتلم الخناقات وتلم الناس وتشوف ايه المشكلة. مش كل ده عشان برنامج مدفع رمضان بيحصل، هو محمد رمضان هو اللي موجود، فطبيعي جدا الدنيا تقلب في المنطقة دي. بس بالمجمل البرنامج ده خلى الناس تتلهي شوية عن مسلسلات رمضان، وان هم يبعدوا عن المسلسلات شوية، وفي نفس الوقت البرنامج كان ناجح بنسبة عالية جدا. الخطوة دي خلت الناس تقول هل خلاص محمد رمضان اتحول لظاهرة إعلامية شاملة مش مجرد ممثل مغني، يعني بقى يعمل كل حاجة تجذب الانتباه وخلاص. افلام اكشن، اغاني ترند، برنامج توزيع فلوس، مشغل، محل فول وطعميه، اي حاجه وخلاص. ويا ترى بكره هيطلع بايه تاني؟ انا هسيب لكم انتوا التعليقات وقولوا لي انتوا شايفين ايه. انا جاي اقول القصه وايه الحكايه. اشوفكم حلقه جايه.